السلام عليكم. تمرين اليوم مأخوذ من كتاب المفيد، غيستافدوا منه حتى الناس ابخي باك كذلك. دونك غنشوفوا فيه مجموعة من الأشياء، وفي الآخر غنشوفوا المجاميع التلسكوبية، خصكم تعرفوا كيديروا يتعاملوا معاهم. كنتمنى تكونوا حاولتوا مع التمرين وكتبوا في التعاليق اش من درس فين وصلتوا بالضبط. وحاجة أخرى كذلك أنا كنسجل هذا التمرين في الهواء الطلق، دونك كاين شوية ديال الريح إلا ما كانش كيزعجكم هذا الأمر. دونك نبداو. نفترضوا بداو لك من هذا السؤال هذا، ما كاينش شي سؤال قبل منه قال لك بين هاد لا دوبل انيغاليتي. دونك انا غيتبادر الذهن ديالك انك غتطبق مبرهنات الطاف اش من داله. دونك كتمشي التعبير بيان سور اللي في الوسط، داله لا راسين والمجال هو اكس بلس 1. دونك حنا غنتبعوا الخطوات اللي كيما مطلوب منا. دونك on considère la fonction définie sur R plus par f de t est égale à la racine de t soit x un réel strictement positif. Montrer que pour tout x qui appartient à l'intervalle fermé x plus 1, on a la double inégalité. Donc là on a f, la fonction f qui à chaque t associe la racine de t. Donc f est continu sur R plus, f est dérivable sur R étoile plus, et on a f' de t est égal à 1 sur 2 fois la racine de t. Alors, soit x strictement positif, et qui que soit t qui appartient à l'intervalle x plus 1, on a 1 sur 2 fois la racine de t supérieur ou égal à 1 donc sur 2 fois la racine de x plus 1. Allez, dans l'encadrement demandé. On passe à la deuxième question. Alors, on déduire que pour tout x qui appartient à la étoile plus, عندنا هذه وكذلك كنا نطبقوا عليها مبرهنات الطف الدالة لا راسين. Alors لدينا la fonction f qui à chaque z associe la racine de z. هذا f donc quel que soit x strictement supérieur à 0, on a f est continu sur l'intervalle x plus 1. علاش ما وضعت المتغير هنا x حيت غنخدم على واحد المجال من نوع x plus 1. f est dérivable sur l'intervalle x plus 1. Donc d'après TAF, donc il existe واحد t qui appartient à l'intervalle ouvert x plus 1 tel que la racine de x plus 1 moins la racine de x, le tout sur x plus 1 moins x est égal à f' de t. C'est-à-dire, donc هذا تعطينا la racine de x plus 1 moins la racine de x كتساوينا f' de t هي 1 على 2 في la racine de t. وهذا ديجا كنا اونكادريناه، يعني لونكادرومون ديال هذه هو لونكادرومون ديال هذه، لان كاين ليغاليتي بيناتهم. دونك سيتادير هادو دونك هذه غتكون لا راسين دو اكس بلس 1 موان لا راسين دو اكس سوبيريور ايكال، لان لقينا من قبل نرجعو لقينا من قبل ان هذا 1 على 2 في لا راسين دو تي ونكادريا بين هاد التعابير، وهذه 1 على 2 في لا راسين دو تي راه قلنا دابخي طاف كتساوي لا راسين دو اكس بلس 1 موان لا راسين دو اكس. دونك
supérieur ou égal à 2 واحد على 2 في la racine de x plus 1 ou 1 inférieur égal à 1 sur 2 في la racine de x, d'où l'encadrement demandé. دونك هادي بيناها. عفوا مبقاش عندي هادي، خصني نضطر نسخها. Maintenant, on considère la suite numérique UN pour tout n supérieur ou égal à 1. Définition UN. Donc, UN. Donc, c'est la somme de sigma. Donc, ديال 1 sur la racine de k. من بعد هاد k, la première valeur اللي خداه هي 1 jusqu'à n. Montrer que la suite UN est divergente. يعني غنشوفو بعدا واش هادي كرواسونت ولا ديكرواسونت باش تبين انها ديفيرجونت. باغ اكزومبل الا كانت كرواسونت نو ماجوري غتكون ديفيرجونت غير متقاربه، ولا كانت ديكرواسونت نو مينوري غتكون ديفيرجونت. دونك هنا قلنا هاد النوع من لي سويت دائما كيكون كرواسونت، اللي عباره عن مجاميع ديال دي تيرم بوزيتيف. يعني هادي يو ان زائد واحد موا يو ان غتعطيك UN زائد واحد هي لا سيغما من k allant de 1 jusqu'à n plus 1 ديال 1 sur la racine de k، موا UN هي سيغما من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur la racine de k. دونك هادو تيليسكوبيين كيوقعون فيهم اختزالات. شنو غيبقى لك؟ ماشي تيليسكوبيين، عفوا هادي فقط زايد على هادي بلو ديرني تيرم اللي هو 1 sur la racine de n plus 1 strictement supérieur à 0. هنا quel que soit n supérieur ou égal à 1. Donc UN est strictement croissante. دابا نشوفو خصنا نلقاوها نو ماجوري، نتبعوها التأطير اللي قالوا لينا ونشوفو وخصنا نبينو انها نو ماجوري. اشنو لاحظ التعبير ديال UN هي سيغما من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur la racine de k. نخلي علينا هاد سيغما كندخلو بها هي الاخر، هي لهاد التأطير هذا. يعني نأطروه هذا نأطروه، يمكننا نأطروه من هاد انطلاقا من التأطير السابق. دونك غنجيو لهادي قلنا quel que soit x strictement supérieur à 0. On a la racine de x plus 1 moins la racine de x. هذه supérieur égal à 1 2 sur la racine de x plus 1 وهذه. donc c'est-à-dire هذا UN ما كاينش هنا اثنان، دونك ما كاينش هنا عندي في المقام اثنان، دونك خصني نتخلص من هاد الاثنان. c'est-à-dire 2 la racine de x plus 1 moins هنا la racine de x غتكون supérieur égal هذا التعبير هذا inférieur égal à 1 sur la racine de x. يعني واحد على لا راسين دو كا. donc quel que soit k quel que soit k supérieur ou égal à 1 اشنو غتكون؟ اكبر او تساوي، ها انت شوف عوض هي الاكس بكا، نعوض هنا اكس بكا. دونك هادي كبر من هادي، يعني غتكون اكبر من 2 في لا راسين دو كا بلس 1 موا لا راسين دو كا، وصغر من ماذا؟ غتجي لهادي، ولكن هنا خصك غدير tu vas opérer un changement d'indice. هنايا tu vas opérer un changement d'indice. عندي هنايا واحد على نعوضو اكس بكا، كا زائد واحد الصغر او تساوي 2 هنا في لا راسين دو كا بلس 1 مع لا راسين دو كا.
دونك شنو غدير هنا باش يكون عندك واحد على راسين دوكا، غتدير شونجمون دانديس، غتعوض هاد كا زائد واحد سميه نتا كا بريم، عطيه اي اسم بغيت، من بعد غنعاودو نسميوه كا. يعني غيكون عندك هنا واحد على لا راسين دو كا بريم أصغر أو تساوي 2 في لا راسين دو كا بريم، كا زائد واحد عوضتو هنا غيولي عندك موان لا راسين دو كا بريم. دابا يمكنلك هاد كا بريم تعاود تسميه كا، ماشي مشكل، عطيه أي اسم بغيتي، غير باش تعرف اش من يعني غتولي حتى ديرها مباشرة ديرها، ولا من الأحسن سير بالتدرج. هنا غيكون كا موان زان، كا بريم موان زان، كا بريم موان زان هي قلنا غتكون أصغر أو تساوي 2 في لا راسين هنا دو كا موان لا راسين دو كا موان زان. دابا باش نحصل على التعبير ديال يو ان خصني ندخل بسيغما من كا الون دو ان جوسكا ان، ولكن باش ماشي مشكل، يمكن ندخل بالان فيها مشكل هادي، لان ما عنديش كا موان زان، ما عنديش في المقام، كون كان عندي في المقام خصني ندخل من كا كيساوي 2. دونك ومنه سيغما من كا الون دو ان جوسكا ان ديال واحد على لا راسين دو كا غتكون اكبر او تساوي، دونك هنا سيغما كذلك من كا الون دو ان جوسكا ان ديال لا راسين دو كا بلس ان مع لا راسين دو كا، وهنا سيغما من كا الون دو ان جوسكا ان دو 2 في لا راسين دو كا مع لا راسين دو كا موان. دونك هادو كيتسماو دو هنايا، عفوا راه كاينه دو يمكن لي نخرجها هنايا، هاد دو يمكن لي نخرجها هنايا كذلك ماشي مشكل. هادو هما اللي كيتسماو لي سوم تيليسكوبيك، كيوقعوا فيهم اختزالات. هنا فقط غيبقى عندك عدد محدود، هادي اللي عندها لانديس كبير. دونك غنعاود نشرحها من بعد، هنا غنشرحها. دونك عندك هنا هادي لا سيغما من كا الون دو ان جوسكا لا راسين جوسكا ان ديال لا راسين دوكا، هذيك هي اي ان. هي ان قلنا اكبر او تساوي 2 في دونك لقيناها في لا راسين دو كا، عفوا سيغما، دونك 2 قلنا خرجناها، بقات عندي سيغما من كا الون دو ان جوسكا ان ديال لا راسين دو كا بلس 1 مع لا راسين دو كا، وصغر او تساوي 2 في سيغما من كا الون دو ان جوسكا ان ديال لا راسين دو كا موان كا موان زان. قلنا هادو النوع تلسكوبي كيوقعوا فيهم اختزالات. الا بغيتي بالك الامر بقى تعوض، ها انت نبداو بهادي نشوفو غير هادي، خلي هاد 2 دونك اعطير كا واحد، دونك غتعطيك لا راسين دو 2 موان زان، نعطيو الكا لا فالور 2 غتعطينا بلس لا راسين دو 3 هنا موان لا راسين دو 2. دونك هو يبالك هذا غيتختزل مع هذا، دونك هذا غتعاود تجي تاني تختزل معاه. دونك هذه اللي عندها لانديس صغير كيبقى فيها لو بروميير تيرم، ودي اللي عندها لانديس كبير غيبقى لك هنا زائد لا راسين دو ان زائد واحد، كيبقى فيها اللي عندها دونك اللي عندها لانديس كبير كيبقى فيها لو ديغني تيرم، يعني فاش عوضك بان ياك هادشي. يعني هادي كامله شنو غيبقى لك فيها؟ هادي كامله هاد لاصوم غيبقى لك فيها ناقص واحد ولا راسين دو ان زائد واحد، طبعا مضروبه في 2. دونك هادي كامله غيبقى لك فيها 2 مضروبه في ناقص واحد زائد لا راسين دو ان بلس 1. دونك هادي يو ان بعباره اخرى، لا بغيتي تعرف شحال من ترم غيبقى لك، كتزيد هادو اللي عندها لانديس كبير كا زائد واحد ناقص كا، شحال هي واحد، كضربو في جوج، دونك هنا غيبقى لك دو تيرم. إلا عندي لانديس كبير غيبقى فيه الترم الاخراني، ولا عندها لانديس صغير كيبقى فيها لو بروميير تيرم. هادي نفس الشيء. هذا انت في الاول هي بقى تعوض، عاد من بعد
باش تستوعب الفكرة بعدا، عاد من بعد راه مباشرة يمكنلك تجاوب. دونك قلنا هادي تعوض كا بواحد غتعطيك واحد، موان كا عوضو بواحد غتعطيك زيرو، موان زيرو. دونك هادي دونك غتعوض كا بجوج بلوس لا راسين دو دو. دونك لا راسين دو هنا غتعوض كا بدو غتعطيك جوج ناقص واحد هي موان زان. دونك هاد واحد غيتختزل لك. دونك شنو هادي شنو غيبقى فيها حتى الديغني تيرم هو لا راسين دو ان، ولكن هادي اللي غيبقى فيها بروميي تيرم زيرو. دونك زيرو موان زيرو ما غاديش. دونك منو او ان غتكون مؤطرة ما بين جوج في لا راسين دو ان و دونك اكبر من 2 ناقص واحد زائد لا راسين دو ان بلس ان. دونك حنا اطرنا حسبنا باش نحسبوا الليميت ديال دونك ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 في لا راسين دو ان كتعطيك بلس لانفيني، و ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 في لا راسين دو ان بلس 1 موان 2 كذلك تيغال بلس لانفيني. دو ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني دو يو ان كذلك يساوي بلس لانفيني. إذا شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تابعة أخرى. شكرا لكم.